طيب نكمل الآن في موضوع الأكتيفيتيز. بدنا نحكي على start another activity أو send data to another activity. يعني أنا من الأكتيفيتي اللي أنا واقف عليها أروح أشغل وأفتح أكتيفيتي تانية، وفي نفس الوقت برضو أنا ممكن أبعت داتا للأكتيفيتي التانية اللي هذه أنا شغلتها. احنا شفنا حتى الآن إنه كيف أنشأنا أكتيفيتي واحدة، تعرفنا على اللايف سايكل تاعتها والكول باك ميثودز اللي أنا بستدعيها داخل الأكتيفيتي. الآن كيف بدي أنا أستدعي أكتيفيتي تانية؟ عندي مين أكتيفيتي، هنعمل أكتيفيتي التانية نسميها second activity. ندخل اسم معين ونبعته للأكتيفيتي التانية ونعرضه في الأكتيفيتي التانية. فالآن عندي في مشروع الأندرويد الموجود عندنا مين أكتيفيتي هن بالشكل هذا. أكتيفيتي بسيطة فيها edit text، هندخل فيه النيم وبوتون send. أول ما نضغط عليه هتشتغل دالة send اللي عندي هذه، هنبعت داتا للأكتيفيتي التانية. يعني هنشغل أكتيفيتي اللي هي اسمها second activity عندنا هتكون، وهنبعت داتا إلها، والsecond activity هتستقبل الداتا وتعرض لي إياها في التكست فيو. أول شغلة طبعا إحنا أنشأنا السكند أكتيفيتي. الآن الأندرويد ستوديو طبعا هو بسهل علي بعض الأمور وبيعطيني أوتو كومبليت وخيارات مساعدة. فهنا حكي لي إنه الأكتيفيتي هذه مش معرفة في المانيفست، فعشان ما يصيرش معي إكسبشن في الرن تايم بدي أروح أضيف الأكتيفيتي عندي second activity وأعرفها في المانيفست. طبعا هذا ما فيش أي اتريبيوتس تانية لأنه هذه أكتيفيتي عادية أو أكتيفيتي ما فيش إلها أي سبيشال اتريبيوتس. بس المين أكتيفيتي أعطيتها أنا أكشن وكاتيجوري لأنه هي اللانشر أو أول أكتيفيتي هتشتغل لما يشتغل البرنامج عندي. فهذه بس أنا مجرد إني أعطيها النيم بكفي. الآن المين أكتيفيتي قلنا عند الضغط على زر سند هنبعت داتا. يعني أول شغلة بدي أجيب الإيديت تكست اللي مدخله اليوزر من الإيديت تكست هذا اللي هو اسمه إيديت تكست نيم، نجيب الاسم اللي دخله اليوزر نبعته للأكتيفيتي. طبعا عملية إرسال الداتا لأكتيفيتي تانية بتصير من خلال شغلة في الأندرويد اسمها intent، كلاس اسمه intent. الكلاس هذا هو من خلاله أنا بقدر أشغل أكتيفيتيز تانية وفي نفس الوقت أبعت داتا الأكتيفيتيز تانية. ممكن لقدام نصير نستخدم الانتنت هذا نفس الكلاس يعني عشان نشغل كومبوننتس تانية زي السيرفيسز البرودكاست ريسيفر أو اللي هو الكونتنت بروفايدر. فممكن نستخدم الانتنت في components تانية. الآن احنا بنحكي على مستوى الاكتيفيتيز. فأول شغلة بدي أعملها إني أجيب بس الإيديت تكست، الاسم من الإيديت تكست اللي عندي. فإيديت تكست إيديت تكست name، نعمل له find view by id يساوي find view by id art id dot edit text اللي هو النيم، وهنا هنقول له النيم يساوي edit text النيم dot get text dot to string. الآن نيجي للكلام تبعنا، نعمل int object من كلاس اسمه intent موجود في الباكج اللي هي android.content. intent يساوي new intent. ممكن استخدم الديفولت كونستراكتور الكونستراكتور الفاضي وابدا اعطيله هنا من خلال الدوال اللي داخل كلاس الانتنت الاكشن والداتا الى اخره، او ممكن استخدم كونستراكتور اخر اللي هو بياخد مني الكونتكست والكلاس. الكونتكست اللي هو السياق اللي انا فيه، يعني المكان اللي انا واقف فيه حاليا اللي هو حيكون عندي المين اكتيفيتي this، او ممكن نحكي اللي هو this لحالها. تمام، لو انا واقف في الاكتيفيتي هذه. طيب والكلاس اللي انا بدي اعمل له ران او بدي اعمل له ستارت او الكومبوننت الثاني مش شرط كلاس، يعني ممكن يكون سيرفيس او برودكاست ريسيفر. ايش الكومبوننت اللي بدي اعمل له ستارت اللي هو السكند activity دوت اللي هو كلاس. فمن this للسكند activity ممكن نعملها هيك عشان تكون اوضح، من المين activity للسكند activity. طيب بدنا نبعت داتا احنا للسكند activity، فانتنت دوت بوت اكسترا دالة بوت اكسترا بقدر من خلالها ابعت داتا للسكند activity. طبعا ايش نوع الداتا؟ تقريبا اي حاجة انا ممكن تخطر في بال او اي شغلة انا ممكن استخدمها عندي في البرنامج بقدر ابعتها. string integer byte character long float شغلات كتيرة. ممكن ابعت object كامل على شكل parsable او serializable object. ف put extra هنا key و value، الداتا بتكون على شكل key و value. فالكي خليه name والvalue اللي هي النيم برضو عندي بالشكل هذا. طبعا هنا احنا البوت اكسترا بتاخد اي اشي، فاحنا هنا حطينا
string استقبلها بشكل طبيعي. الآن عرفنا الانتنت تبعنا واعطينا له الداتا اللي حنرسلها للكومبوننت الثاني اللي هو في حالتنا حتكون اكتيفيتي اللي اسمها second activity. بضل اخر شغله انه نعمل ستارت للاكتيفيتي هذيك، يعني نشغل السكند اكتيفيتي. فبنعمل الكلام هذا من خلال ده اللي اسمها ستارت اكتيفيتي اللي هي موجودة في الكونتكست تاع الاكتيفيتي بشكل عام او في الاب كومبات اكتيفيتي، يعني في اي اكتيفيتي هذه ده اللي موجودة في الكلاس هذا، فبقدر استدعيها من اي مكان في الاكتيفيتي. فستارت اكتيفيتي ايش بتاخد مني؟ الانتنت والشغلات اللي فيه، يعني ايش خصائص الانتنت؟ انه من this للسكند اكتيفيتي يبعت لي معاه اللي هو النيم. فمجرد ما اضغط على send هتشتغل السكند اكتيفيتي. الان في السكند اكتيفيتي بدي اروح استقبل الداتا، معناته انا باعت انتنت، بدي اروح انا اجي اقول له get intent، هات لي الانتنت اللي انا بعته من المين اكتيفيتي. طيب get intent بدي اجيب من خلاله الداتا، او بدي اجيب من الانتنت هذا الداتا. دوت get اللي هو ايش؟ اكستراز ممكن بترجع لي هنا الداتا على شكل بندل، هنشوف هلقيت البندل هي طريقة تانية برضو لإرسال الداتا. أو ممكن أقول له مباشرة get string extra، لأن أنا هناك اتباعت بس string، فget string extra name، أنا بس باعت النيم كstring، فأنا مباشرة حيتعرف عليه وحيرجع لي إياه. طبعا ما ننساش إنه هذا يكون نفس الكي اللي أنا باعته name name. وشغلة تانية برضو مهمة، ما ننساش نفحص قبل ما نعمل get intent get string extra، نفحص في البداية إنه الget intent دوت هاز اكستراز مثلا، او دوت اللي هو نوت امتي، يعني افحص القيمه. ممكن في بعض الحالات استدعي الاكتيفيتي هذه من اكتيفيتي تانية مثلا، والاكتيفيتي هذيك ما بتبعتش داتا، ففي الحالة هذه مش حيكون في نيم لانه مش المين اكتيفيتي هي اللي استدعت سكند اكتيفيتي. فانا ممكن افحص في البداية انه اذا في عندي حاجة اسمها نيم جيب لي اياها، ما فيش خلاص كمل الشغل بشكل طبيعي، هيك افضل عشان اتجنب المشاكل اللي انا ممكن تصير عندي. فما دام في عندي نيم جيب لي اياه وروح يسوي في النيم هذا، اعرض لي اياه في التكست فيو اللي هو اسمه find view by id text view اللي هو النيم text view، سمي text view name text view name dot set text اللي هو ايش النيم بالشكل هذا اللي عندي. تمام، فبعتنا النيم استقبلناه في السكند اكتيفيتي. الان بدنا نعرضه نشوف نعمل رن للتطبيق ونشوف ايش اللي بصير. طيب اشتغل معنا التطبيق الآن. هذه اللي هي المين اكتيفيتي فيها الاديت تكست والسند، نحط الاسم اللي احنا بدنا نبعته او الداتا تبعتنا اللي حتكون في الكي اللي هو اسمه نيم. والستارت اكتيفيتي لما اضغط على زر السند حيشغل لي السكند اكتيفيتي وفيها الداتا تبعتي. فسند اشتغلت السكند اكتيفيتي في الاول. طبعا في عندنا بس تكست فيو احنا، فجاب النيم من الانتنت من خلال عرفه من خلال الكي، يعني ميز. إذا أنا باعت أكتر من شغلة في عندي اللي هو الكي بقدر من خلاله أميز وأبعت اللي هو الداتا اللي أنا بدي إياها. الآن طريقة تانية لإرسال الداتا، ممكن أنا أبعت بندل. البندل برضه نفس الفكرة، إنه بدل مثلا ما أنا أقول له بوت إكسترا لأكتر من شغلة، ممكن أجي أعمل شغلة اسمها بندل، يعني من اسمها أصلا حزمة، عبارة عن حزمة، يعني حزمة من الداتا. وأنا بندل دوت بوت مثلا string نفس الفكرة، هي ايش هي نيم، وهي بندل مثلا دوت بوت انتجر نسميه نمبر، هي واحد. وانا بروح بقول له بوت اكسترا. هذا ايش بتاخد مني برضو؟ لو طلعنا على الكونستراكتور الخاص في بوت اكسترا بتاخد مني برضو اللي هو بوت اكسترا بتاخد مني بندل intent دوت بوت اكسترا او بوت اكستراز اللي هي البندل، لأنه اكستراز جمع فأكتر من داتا بدي أبعت مرة واحدة. فأنا ممكن يكون عندي داتا زي هيك بندل معين في مجموعة من الداتا، أو ممكن تكون داتا لها علاقة في بعض، يعني بيانات مرتبطة في بعض فبعملها في بندل. ممكن يكون في عندي بندل تاني لداتا مرتبطة في بعض برضو بشكل آخر، بروح ببعتها بالشكل هذا. وفي السكند اكتيفيتي هنا بنقول له طبعا هذا الشرط برضو ما ننساهوش دايما احنا نضيفه بس عشان نبسط الموضوع. get intent دوت get extras، وهذه بترجع لي ايش بندل. هنا ايش البندل تبعنا، باجي بستخدم بندل بقول له get string مثلا هي النيم، و bundle دوت get اللي هو integer بعتنا
number string name وانتجر number بالشكل هذا. هاي النيم نعرض جنبه ايش النمبر مثلا عشان نشوف بعت الداتا بشكل صحيح ولا لا بالشكل هذا. تمام، عملنا رن التطبيق، فحطينا الاسم send، عرض للاسم والانتجر اللي انا بعته من خلال بندل. فبندل برضو طريقة اخرى لارسال الداتا، ممكن تكون داتا يعني مرتبطة في بعض او لها علاقة في بعض، بدل ما ابعت كل واحدة لحالها يعني في دالة put extra put extra put extra وضل اكرر فيها. فهذا اللي هو موضوع انه كيف انا اشغل activity تانية او component تاني من خلال intent، وكيف ممكن اعطي للانتنت هذه خصائص او ابعث لها داتا عشان استقبلها في الاكتيفيتي اللي هي الاكتيفيتي التانية.